اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا سار الله وابن ساره والبتر المهدور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميع سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الأذيات وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات وعلى جميع السماوات. فلحن اللهم أسست أساس الظلم والجور عليكم على البيت، ولحن اللهم رفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولحن اللهم قتلتكم، ولحن الله المماحدين لهم بالتمكين من قتالكم. بريء إلى الله وإليكم منهم ومن أشياخهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولحن الله على زياد وعلى مروان، ولحن الله بني أمية قاطبة، ولحن الله بني أمية قاطبة، ولحن الله ابن مرجانا، ولحن الله عمر بن سحاد، ولحن الله شمرة، ولحن الله أمة نصر أجت والجأمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مساببك، وأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أي أركني على مسارك مع إمام منصور من آل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عند وجيا بالحسين في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم. وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. وأرئت إلى الله وإليكم منهم وتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالات وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب والبلاء، وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن ولاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. واسألوا أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب سار مع إمام هدى ظهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشان الذي لكم عنده أن يؤتيني المساببكم أفضل ما يؤتي مساب لمصيبتي، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي أعظم من تناله منك صلوات ورحمات
رحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد وممات محمد وآل محمد. اللهم إنا هذا يوم تبركت به بنو ميعة وابن عقلات الأكباد الوحيد من اللين على لسانك ولسان نبيك في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم تلك اللعنة وأبد العابدين. وهذا يوم فارغت به آل زياد وآل مروان بقتل الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللحن منك والعذاب العليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام حياة البراءة منهم ولعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليه السلام. اللهم لعن أول ظالم ظالم الحق عن محمد وآل محمد وآخر داب له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جهادت الحسين عليه السلام وشايعت وآيات وتابعت ولا قتل. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله ولا الحرمة التي حلت في فنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار ولا جهاله الله. وآخر وعد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى آل ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى آل ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللحن مني وابدأ به أولا ثم الآن الثاني والثالث والرابع. اللهم لم يزيد خامسا والأمر بين الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرة وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رضيته. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم الصدق عند أمها الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا ما جنبون الحسين. اللهم صل على محمد